What would you do if you found a real mermaid? Astonished face mermaid. A poor fisherman opens a mysterious shell and discovers a secret that will change his life forever. But will it be a blessing or a curse? High voltage wave. Don't miss this thrilling story. Watch now. كان الماء في بحر من البحار البعيدة أزرق صافيا يحاكي زرقة السماء وصفاء البلور، وكان عمق ذلك البحر آلاف الأمتار، فما من سفينة تستطيع أن ترسو على سطحه، ولا من مرساة مهما طالت حبالها يمكن أن تبلغ قراره. وكانت شعوب الماء تعيش في أعماق هذا البحر بين غريب النبات وجماعات السمك. وكان في أعمق مكان من البحر قصر للملك بنيت حيطانه من المرجان، وصنعت نوافذه من العنبر الأصفر، وشيدت سقوفه من الصدف، وفي جوف كل صدفة منه لؤلؤة جميلة. وكان ملك البحر قد فقد زوجته منذ عدة سنوات، فنهضت أمه بتدبير شؤون القصر والعناية ببناته، وعددهن 6 أميرات، كل واحدة أجمل من الأخرى، على أن أصغرهن كانت تفوقهن جميعا بالحسن والبهاء والجمال الخلاب، فمن بشرة ناعمة رقيقة شفافة كأوراق الورد، إلى عينين زرقاوين بلون الفيروز، إلى شعر أشقر ذهبي، غير أنه لم يكن لها ولا لأخواتها قدمان مثل جميع البشر، وإنما كان جسمهن ينتهي بذيل سمكة. وكانت هذه الأميرة عجيبة الأطوار كثيرة التفكير، تؤثر الصمت العميق على الكلام والثرثرة، وكانت متعتها الكبرى أن ترهف السمع إلى الأحاديث والقصص التي تروي لها أخبار الناس الذين يعيشون في عالم البشر. ولطالما طلبت من جدتها أن تحدثها عن السفن والمدن، وأن تقص عليها سير الناس والحيوان. وكان مما يثير دهشتها أن الغابات خضر على وجه الأرض، وأن الأزهار فيها يتضوع منها عطر لا تبته تحت الماء، وما كانت تستطيع أن تتصور أن السمك يغني ويغرد ويتنقل فوق الأغصان. وكانت جدتها هي التي أطلقت اسم السمك على العصافير حتى تقربها من فهم الأميرة، فكانت تقول لها: عندما تبلغين 15 من عمرك فسوف أسمح لك أن تصعدي إلى سطح الماء، وأن تجلسي فوق الصخور في ضوء القمر لتشاهدي السفن الكبيرة وهي تمخر عباب الماء، ولكي ترى بعينيك المدن والغابات وتعرفيها عن كتب. فانتظري دورك بعد أخواتك. وكانت أكبر الأميرات ستبلغ 15 من عمرها بعد عام، ولما كان فرق السن بين كل أميرة وأختها 1 سنة، فكان لا بد لأصغر الأميرات من أن تنتظر 5 سنوات أخرى لتبلغ ذلك العمر وتقوم بمثل تلك الرحلة. وتواعدت الأميرات ال6 أن تحكي كل واحدة منهن لأخواتها عند عودتها أخبار رحلتها، وتصف لهن ما تكون قد رأته من عجائب، فكلهن كن يتحرقن شوقا إلى العلم والمعرفة، ولا سيما أختهن الصغرى، فقد كان يدفعها الفضول والرغبة في المعارف إلى أن تجلس في أكثر الليالي قرب نافذة مفتوحة في غرفتها، وتحاول أن تستشف ما وراء ذلك الماء الأزرق الذي تضطرب فيه الأسماك. فكثيرا ما وقع نظرها على القمر والنجوم، ولكن في شكل مشوه، بسبب طبقات الماء التي كانت تحجب القمر والكواكب عن أن تبدو للأميرة الصغيرة في صحيح شكلها وباهر لآلئها. ومرت الأيام وبلغت العروس الكبيرة 15، فهبت تقوم برحلتها إلى سطح البحر. ولما رجعت كانت جعبتها مملوءة بالحوادث والأخبار، سردتها على أسماع شقيقاتها وهن يستمعن لها في صمت وسكون واستغراب، فقالت لهن: ما أجمل الشواطئ المفروشة بالرمال تتكسر عندها أمواج البحر، وما أروع المدينة التي تقوم وراءها حين يعمرها القمر بضيائه ويكسوها بوشاح أبيض، بل ما أبهى الأنوار تسطع من المنازل حتى لا يحسبها الرابي كواكب لا تعد ولا تحصى. وفي العام التالي سمحت الجدة للأميرة الثانية بأن تصعد إلى سطح البحر، فاتفق أن أخرجت رأسها من الماء في الوقت الذي كانت الشمس فيه تغيب وراء الأفق، فخلب هذا المشهد الساحر لبها، ووصفته لشقيقاتها بعد رجوعها، وهي تقول: كانت السماء تشبه سبيكة من الذهب،
وكانت السحب المتناثرة فيها مصبوغة بمختلف الألوان ما بين أحمر وأصفر وبنفسجي. وكان سحر ذلك الجمال فوق ما يتوهمه الخيال. وكنت أرى في وسط تلك السحب جماعة من الطيور البيض متجهة إلى الشمس كأنها شراء أبيض يتحرك. ولقد أردت أنا أيضا أن أسبح إلى ذلك الكوكب الأحمر، ولكنه سرعان ما غاب وغابت معه السحب، واختفت بعدها الأشعة الوردية التي كانت تصبغ وجه البحر. وجاءت نوبة العروس الثالثة وكانت أشجع أخواتها وأجرأهن، فاجتازت مصب أحد الأنهار الكبيرة، وسبحت فيه مسافة طويلة تمتع نظرها بالتلال الخضر وكروم العنب. وأثير إعجابها المزارع والغابات وما شيد فيها من دور وقصور على جانب عظيم من روعة الزخرف وجمال البناء. ويشنف أذنيها تغريد البلابل بألحانها العذبة الجميلة التي تسحر الفؤاد. وكانت عندما تلفح وجهها حرارة الشمس تعطس في الماء قليلا لتبلله وترطبه، ثم تظهر ثانية على صفحة الماء منتعشة مغتبطة. ولم تكن الأخت الرابعة على شيء من الشجاعة، فآثرت أن تبقى في وسط البحر حيث يمتد الماء إلى مرمى البصر، وتستدير السماء فوقه كأنها قبة من زجاج. فلمحت في الأفق البعيد مجموعة من السفن جعلها البعد لا تزيد عن حجم الطير، وقد تجمعت حولها الحيتان وهي تقذف أعمدة الماء من مناخرها. ووقعت رحلة العروس الخامسة في قلب الشتاء، فرأت ما لم تره شقيقاتها. رأت البحر أخضر اللون تعوم فيه جبال من الجليد غريبة الشكل براقة لماعة لمعان الألماس. ويوم بلغت أصغر العرائس الخامسة عشرة أقبلت عليها جدتها تمشطها وتزينها وتجلوها أحسن جلوة على غرار ما فعلته مع أخواتها السابقات. ولم تكد الجدة تفرغ من عملها حتى قالت لها العروس الصغيرة: وداعا يا جدتي العزيزة. وانفلتت منها صاعدة إلى سطح البحر خفيفة رشيقة. وعندما أخرجت رأسها من الماء كانت الشمس قد غابت منذ لحظات، والسحب لا تزال ملونة بلون الورد والذهب. وكان كوكب المساء يلمع في كبد السماء، في حين كان البحر ساكنا والهواء نديا عليلا. وصادف أن برزت عروس البحر من الماء على مقربة من سفينة لم يكن منشورا منها غير شراع واحد بسبب هدوء البحر، فحدقت فيها فرأت نفرا من الملاحين جالسين فوق الجبال الملفوفة في أرضها يغنون ويعزفون على آلات الطرب. وحينما هبط المساء أوقدت مئات من المصابيح الملونة كانت معلقة على أساطيح السفينة، فسبحت العروس الصغيرة إلى نافذة من نوافذ السفينة، وكانت كلما علا بها الموج رأت من وراء زجاج النافذة الشفاف غرفة فسيحة اجتمع فيها عدد من الرجال يرتدون الملابس المزركشة، وكان أجملهم وأحسنهم بذلة أميرا شابا أسود العينين مسترسل الشعر. وبينما كان الملاحون يرقصون على ظهر السفينة صعد الأمير الشاب إليهم فتوقفوا عن الرقص، وأطلقوا مئات من السهام النارية أنارت الفضاء، فتملك الرعب عروس البحر وغاصت في الماء، غير أن الفضول دفعها ثانية إلى وجه البحر، فرأت النجوم تتساقط عليه منهمرة انهمار المطر، فسرت من ذلك المنظر الرائع، وعلمت أن لا مجال للخوف، وأن القوم يحتفلون بعيد الأمير، غير أنها لم تكن شهدت قط مثل ذلك الاحتفال. فقد تبع تساقط النجوم شموس تدور، ومناطيد منيرة تتصاعد في الهواء، مما جعل تلك القطعة من البحر الهادئ شعلة تضطرم. ثم شهدت الأمير الجميل يصافح جميع الناس ويتحدث معهم ويبتسم لهم. وبدأ البحر بعد ذلك يهيج ويتور، وأخذت الأمواج تتجمع مرغية مزبدة، وطفقت السحب السود تغطي وجه السماء، وما أنعتم البرق ولمع في الأفق، وأعقبه دوي الرعد وهبوب عاصفة هوجاء. فأخذت السفينة تترنح على جانبيها تارة، وتلطمها جبال الأمواج مرة أخرى، فتعلو إلى قممها، ثم تهبط في أحضانها. وفرحت العروس الصغيرة في أول الأمر لهذه الرحلة المضطربة،
غير أنها لما سمعت طقطقة ألواح السفينة، ورأت السارية قد تقصفت وهوت متحطمة، وشاهدت السفينة قد مال جانبها وتدفقت المياه إليها من الجانب الآخر، أدركت عندئذ معنى الخطر، واضطرت أن تتدارى من قطع الخشب التي كانت تنفصل عن السفينة وتتقاذفها الأمواج. وساد الهرج والمرج في السفينة، ثم انشقت وغاصت في أعماق البحر بمن فيها وما عليها. ورأت العروس الصغيرة الأمير الشاب ينحدر في طيات الماء، فاغتبطت كل الاغتباط، وظنت أن الأمير سينزل إلى القصر الذي تسكنه، ولكنها تذكرت أن البشر لا يعيشون في الماء، فغاصت في البحر مثنى وثلاث حتى أدركت الأمير وهو أقرب إلى الموت منه إلى الحياة، فأمسكت به ورفعت رأسه فوق الماء، واستسلمت لمشيئة الموج يدفعها حيث شاء. وطلع الصبح في اليوم التالي عن نهار جميل، أشرقت فيه الشمس، وداعبت أشعتها وجه الأمير الشاب، فعاد قلبه ينبض بالحياة. وكانت عروس البحر على مقربة من البر، فسارت به إلى الشاطئ، ومددته فوق صخرة كبيرة من صخوره. ولمحت عروس البحر عندئذ سربا من الفتيات يتمشين غير بعيد، فرجعت تسبح في البحر، واختبأت وراء بعض الصخور لترى ماذا يحدث للأمير المسكين. فمرت به فتاة منهن بعد قليل، ولم تكد تراه على تلك الحال، حتى جرت مسرعة وعادت يصحبها نفر من الناس، أخذوا يسعفون الأمير بمختلف أنواع الإسعاف. ثم رأته عروس البحر قد استعاد حواسه، وفتح عينيه، وابتسم لمن كانوا يحيطون به، ونهض بعد ذلك، واتجه إلى قصره. فعادت عروس البحر حزينة كئيبة إلى قصر والدها، وكانت عروسنا الصغرى يغلب على طبعها السكوت والتفكير، فازدادت اعتصاما بهما بعد رجوعها من رحلتها، وعبثا حاولت شقيقاتها أن يعرفن منها ما وقع عليه نظرها.